في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. وصلنا إلى أندونيسيا بعد رحلة شاقة تعبنا فيها حقيقة. من السنغال إلى أندونيسيا تقريبا 22 ساعة طيران، تخيلوا معي. وأندونيسيا تعتبر من أكبر الدول الإسلامية من حيث عدد السكان، تقريبا يصل عدد المسلمين في أندونيسيا 200 مليون مسلم. لم يدخل الإسلام إلى أندونيسيا عن طريق الفتوحات الإسلامية، بل دخل الإسلام إلى أندونيسيا عن طريق تجار المسلمين بالتعامل الحسن، بالتعامل الراقي الإسلامي. سلطنا الضوء على كيفية حفظ القرآن في أندونيسيا. إذا أردت أن تتدبر كلام الله سبحانه وتعالى وأن تجلس جلسة قرآنية جميلة تتأمل فيها كلام الرب عز وجل، فلا تقرأ القرآن من حفظك. من أهم الأسباب اللي تعينك بإذن الله على تدبر كلام الله سبحانه وتعالى أن تتدبر القرآن بالمصحف، أن تقرأ من المصحف. الحين أنت جالس جلسة قرآنية قاعد في مكان هادئ، افتح المصحف واقرأ. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله. تقرأ من كلام الله سبحانه وتعالى. حافظ القرآن يبي يتدبر. إذا أنت تبي تتدبر كلام الله سبحانه وتعالى من حفظك راح يتشتت تفكيرك، لأنك ما راح تركز، راح يكون تركيزك بالحفظ. أخاف أني أخطأ، أخاف تفوتني آية، أخاف أنا مريت بخطأ، لأنه هو كلام الرب عز وجل. أما في جلسة التدبر يجب عليك أن تفتح هذا المصحف، فبإذن الله يعينك على التأمل وحضور الذهن وحضور القلب والعقل. فهذا شيء جميل جدا. وجميل جدا أن تستشعر أيضا أن الجوارح اللي أنت قاعد تستخدمها في القراءة بإذن الله تشهد لك يوم القيامة. وجميل جدا أيضا إذا أردت أن تتدبر القرآن أن تقرأ بمصحف فيه معاني المفردات. مريت قرأت سورة الرحمن، مريت على مدهامتان، ما تعرف معنى مدهامتان، لما تقرأ من المصحف اللي فيه المفردات الغريبة تعرف معنى مدهامتان، يعني الشجر الملتف. فهذه المفردات تعينك بإذن الله على تدبر في جميع آيات كلام الله سبحانه وتعالى. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين، منه شفاء للصدور برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين، منه شفاء. تتميز دار القرآن اللي زرناها مع فريق عمل مسافر مع القرآن في بوغور في أندونيسيا بالنظام والترتيب والنظافة والمبنى المتكامل. وحقيقة في هذا اليوم كانت الرطوبة عالية جدا. استقبلنا في هذا المبنى مدير المدرسة الشيخ عبد الحسيب حسن، واستقبلونا الطلبة بالأناشيد الجميلة والكلام الراقي.
نحن شباب القرآن نحن عباد الرحمن نتسامى بالإيمان ونسبح للديان نتسامى بالإيمان ونسبح للديان قرآني نور على نور قرآني أسمى دستور قرآني نور على نور قرآني أسمى دستور قرآني بعث ونشور قرآني نفح جناني قرآني بعث ونشور قرآني نفح جناني نحن شباب القرآن نحن عباد الرحمن. أهلا بكم جميعا، قدوم مبارك إن شاء الله. فهذا المعهد أسس منذ 6 سنوات، فعدد الطلاب في هذا المعهد الآن على مستوياتها من روضة الأطفال والمستوى الابتدائي والمتوسط والثانوي، عددهم 1200. الطلاب يسكنون في السكن هنا، لا يرجعون إلى بيوتهم. نعلمهم لغة عربية يوميا والعلوم إسلامية، وكذلك نزودهم بتعليم القرآن يوميا تلاوة وفهما وحفظا. يتقدم لهذا المعهد المتميز تقريبا سنويا 1000 طالب. اللي يقبل من 1000 طالب 250 طالب فقط، لتميز هذا المعهد عن المعاهد الأخرى في أندونيسيا. تجولت أنا والشيخ عبد الحسيب مدير المدرسة واطلعت على مستوى الطلبة في هذا المعهد وطريقة المنهج في حفظ القرآن. ما شاء الله، هذه الأجواء المحببة إلى قلبي. هذه ما شاء الله الأجواء الجميلة، الحلقات المرتبة المنظمة. ما شاء الله تبارك الرحمن. والحلقات هنا نعم تكون بعد صلاة الفجر. نعم ما شاء الله تبدأ صلاة الفجر إلى 6. نعم. ثم بعد صلاة العصر يبدأون مرة أخرى بهذه الحلقات مثل الجميلة. هذه الحلقات ما شاء الله. ثم بعد ذلك بعد صلاة المغرب، إذن 3 مرات في كل يوم. ما شاء الله. ونحن نسمي هذا المسجد روضة القرآن. حقيقة اللي شدني في هذا المعهد أنهم يهتمون في فهم القرآن وتفسير القرآن. وتفاجأت أن المصاحف اللي يحفظون فيها الطلبة والطالبات في هذا المعهد أنها مفسرة وأنها مترجمة إلى اللغة الإندونيسية. مصحف هذا مع الترجمة باللغة الإندونيسية. باللغة الإندونيسية. كل المصاحف هنا هكذا؟ لا، يجب على كل طالب أن يملك مثل هذا. نعم. حتى يفهم ماذا يقرأ. نعم. كلام جميل. هذا ترجمة يعني لفظا. يعني الطلبة هنا في إندونيسيا نعم. أصلا هو عندما ولد لا يعرف اللغة العربية، لا يعرف، ويستمر هو لا يعرف اللغة العربية. ولكن الشيخ ما شاء الله قال كلمة جميلة، يقول يجب على كل طالب أن يكون معه هذا المصحف الذي يترجم باللغة الإندونيسية حتى إذا قرأ القرآن يفهم معنى القرآن. شيخنا، كيف تكون بداية المنهج القرآني مع هؤلاء الطلبة؟ كيف تبدأون معهم؟ نعم. يعني هم لا يعرفون اللغة العربية لا أصلاً. يعرفون اللغة. نعم. ندرسهم أولا في الابتدائي المستوى الأول. نعم. معرفة الحروف أولا، ثم يركب الحروف يعني في قراءته، ثم بعد ذلك نركز من مستوى الأول إلى مستوى الثالث في تلاوة. نعم. ليس الحفظ. نعم. تلاوة. نعم. لأنهم إذا استطاعوا أن يقرأوا جيدا فيستطيع أن يحفظ جيدا. نعم. هذا في البداية. هذا هو الأصل. إذا نجحوا في اختبار التحصيل ننقلهم إلى حفظ القرآن. ما شاء الله. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. الشيخ محمد قرأ آيات في سورة آل عمران، آيات عظيمة: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وكيف نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونكون خير أمة إلا بهذا القرآن وفهم هذا القرآن وحفظ هذا القرآن وتدبر هذا القرآن والعمل بهذا القرآن. هذا المكان الذي نذهب إليه ما شاء الله، ما هذا المكان؟ وهذا مدرسة ابتدائية. الابتدائية. وعدد التلاميذ قريب من 400. 400 طالب وطالبة. طالب وطالبة. ما شاء الله. تفضلوا. السلام عليكم. والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. كلنا نعلم وأنتم تعلمون أنهم يعني بالأصل لا يعرفون اللغة العربية، والآن وهم في الابتدائي يتعلمون اللغة العربية وبرحلة شاقة يعني تتخلى تقريبا سنة كاملة، ثم يتلقون القرآن الكريم من المعلم، ثم من بعد ذلك يحسنون القرآن، ثم من بعده يتعلمون أن يقرأوا مع القرآن فيبدأوا برحلة القرآن. صح يا شيخنا؟ نعم. يبدأوا برحلة القرآن. ما شاء الله تبارك الرحمن. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظها، قراءتها جميلة. ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. حصل طلبة المعهد ودار القرآن في بوغور على العديد من الجوائز في المسابقات في أندونيسيا المحلية أو خارج أندونيسيا، وحقيقة تميز العديد من الطلبة في إتقانهم للقرآن وأصواتهم الندية. مستمتع جدا وأنا في هذا المكان وهذه المدرسة القرآنية الجميلة في إندونيسيا. حقيقة حرص كبير على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى وأجواء قرآنية جميلة خلف الكاميرات ممن يحفظ القرآن، وبجانبي ما شاء الله الشيخ محمد رزق أحد حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى وصوته جميل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظه. هل وجدت صعوبة وأنت تحفظ القرآن؟ الصعوبة يعني في الأول لأنك لا تعرف اللغة العربية. نعم. ولكن عندما عرفت اللغة العربية أصبح حفظ القرآن عليك سهلا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. أسألك في المصحف، أسألك في الاختبار: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. في آيتين: أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ما شاء الله. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، قراءة جميلة وإتقان جميل ووقف جميل وابتداء جميل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظك يا شيخ محمد. شيخ محمد ما شاء الله، هل شاركت في المسابقات؟ نعم شاركت في المسابقات. تلاوة ولا حفظا؟ حفظا. حفظا ما شاء الله. حصلت على مراكز؟ نعم. أي مركز ما شاء الله؟ المركز الأول. ما شاء الله ما شاء الله. متى حفظت القرآن يا شيخ محمد؟ حفظت القرآن الكريم في 13 من عمري. ما شاء الله. متى بدأت؟ بدأت منذ الصغر. كم عمرك بدأت؟ في الأربعة. 4 سنوات. نعم. ما شاء الله تبارك الرحمن. من شجعك يا شيخ محمد؟ طبعا شجعتني أمي في حفظ هذا الكتاب الكريم. أشكر الله لأن الله قد أعطاني والدة مثلها شجعتني في حفظ القرآن الكريم كثيرا. شيخ محمد، عندما حفظت القرآن كيف كانت فرحة الوالدة؟ ما شاء الله فرحة جدا، وأيضا ألاقيها أنا الحمد لله أتممت الحفظ وكنت في ميلادي 13. نعم. أهدي إتمام الحفظ لوالدتي. نعم. وحينما عرفت ذلك كانت أمي أيضا قالت لي لا تجبر نفسك في الحفظ كي لا يصعب عليك. نعم. ولكن قلت كنت قد أعطيتني كثيرا في ميلادي هدايا كثيرة، وأريد أن أهديك هدية واحدة إتمام الحفظ. الله. يا سلام. يقول الشيخ محمد: الحمد لله الذي أهداني هذه الأم فأحببت أن أهديها حفظي للقرآن. والله يا بختك يا شيخ محمد، فعلا إذا بيهدي الإنسان أفضل هدية للأب والأم أن يهديهم حفظه لكتاب الله عز وجل. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. بارك الله فيك يا شيخ محمد. أي سورة هذه؟ سورة مريم. رقم السورة؟ رقم 19. ما شاء الله تبارك الرحمن. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا
أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله تبارك الرحمن يا شيخ محمد على هذه القراءة الجميلة. لازم ندعوك إلى الكويت تصلي فينا التراويح في القيام. ها تأتي ولا ما تأتي؟ إن شاء الله. نعم. الله يبارك فيك يا شيخنا. أي سورة هذه اللي قرأتها؟ سورة لقمان. رقم السورة؟ رقم 31. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ الشيخ محمد. بين البرايا كم شدا ويردد الكون الصدى يوم تجلى بالهدى قرآننا فيه النجاة. اقرأ تدبر في خشوع شوقا تفيض به الدموع ينسب سحرا بالضلوع بالنور في كل اتجاه. زيارتكم مثل هذه الزيارة تشجع نعم الأساتذة والطلاب أيضا. نعم نعم. أقول لك الحقيقة نعم. والله نحن تشجعنا جزاكم الله خير. عندما رأيناكم. نحن الذين تشجعنا نعم. ونحن الذين أخذنا الحماس يعني أن نوصل هذه التجربة القرآنية وهذا المبيت القرآني وهذه الحياة القرآنية إلى أهلنا وإلى أولادنا وإلى أبنائنا وإلى مجتمعاتنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم. آمين. وجهك مريح يا شيخنا. ارتحت لك ما شاء الله. جزاكم الله خير. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. يحلو السير سنايا النور بالتفكير على الأرواح بالتأثير فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى